إن عشت فعش حرا أو مت كالأشجار وقوفا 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 وقوفا. أتحدى برفع العلم الفلسطيني وأنا عارف إني لو رفعته ممكن أستشهد أو أنسجن، بس فداك يا فلسطين. لازم أحب. أحب. تحت الاحتلال لصابر. احتلال. تحت الاحتلال وفوق الاحتلال. لازم أحب. بلاش تسقط، قلت لك سيبك من هالشغلة يا بني، دير بالك على دراستك وبس، فاهم ولا لا؟ خلاص يا سيدي. شايف أسامة مطبوش؟ شو فيه كرملة؟ قتلوه، قتلوا زياد يا أسامة. نرميكم في البحر. ليش نقدر نوصل البحر حتى نرميكم فيه؟ يا حصلتي عليك يا حبيب. نديت علي يا امي. ليش ما جبتوا معك يا امي؟ عشان تشوفيه اسماعيل منيح. وين صوت؟ اذا سمعونا هلا رح ياخذوه منا. بدك تشوفيه ولا لا يا حجي؟ خليك قوي، ابنك شهيد بطل. يعني ابني مات؟ يعني ابني مات؟ حجي يا حبيبي يا ابني. انت خاين، خاين. والخاين جزاته الموت. عليك بكره بترفيه على يما، اجبر بخاطري فرجك.